الكتاب خرج في تونس الجمعة اللي فاتت بدير autour du 6 نوفمبر خرج في تونس في une première partie تحكي على التطورات على الساحة السياسية الأحزاب كيفاش طلعت ثم التوازنات السياسية كيفاش لي موفمون اللي صاروا من حزب لحزب ومن عائلة سياسية لعائلة سياسية البارتي الثانية تحكي على لي ترانسفورماسيون اللي صاروا au niveau légal et au niveau de la société. Ou le jeu est fait, c'est qu'il y a la ramal fin de sa tâche, il y a un peu de temps. Le chantage, je suis intervenu en Bishnahmi comme le Khwanjé, je suis en ramal fin de 14 ou je suis en ramal fin de sa tâche. Qui fait que je suis en ramal fin de sa tâche, qui fait que je suis en ramal fin de sa tâche, qui fait que je suis en ramal fin de sa tâche, qui fait que je suis en ramal fin de sa tâche, qui fait que سعود سيف الدين المخلوف ائتلاف الكرامة معناها قضايا المحافظة ما زالت موجودة وهذا يطلب من التقدميين ولا اللي داعيو تقدمية باش يعاودوا ويخموا كيفاش يطرحوا مسائل الحريات اللي بالنسبة لي مسائل جوهرية أما يمكن ما كانش مطروحة بطرح به c'est un essai politique ماهوش c'est pas un essai académique كتبتو كنت متشائم برشا de la révolution à la restauration avec un point d'interrogation معناها بالنسبه لي كنا باش نرجعوا النظام القديم ليه ما رجعناش النظام القديم ou va la Tunisie donc j'ai ouvert des perspectives il faut pas s'interdire des débats نحطوا حتى مش قلت الهويه علاش لا نعاودوا نحكيوا فيها نحكيوا فيها d'une manière posée donc dima on essaye de remettre la question et sociale et des libertés qui vont de pair au centre du jeu Je m'adresse à deux lectorats différents. نحكي مع توينسا يعرفوا واش صار في تونس. أما كيما قالوا لي نحاول نفكر beaucoup de détails معناها شنو المواضيع اللي يمكن حتى تنسى تتهمش نحاول نربط من بعض المواضيع باش نفهموا فما أحداث يمكن ما تتفسرش أما كي ترجع تشوف كيفاش صارت تنجم تلقى تسلسل منطقي. وكتابي زاد خارج في فرنسا. في فرنسا الإعلام المهيمن خاصة توا فما تصاعد كبير للإسلاموفوبيا في فرنسا بالنسبة ليهم ربحوا الإسلاميين في تونس تونس الرجعية ربحت فيها نحاول نقول للفرنسيس فما قضايا أخرى طرحها المجتمع كيف الحريات الفردية والمشاكل الاقتصادية